Warte mal, das ist da bin ich so aufwendig. Auch wenn ich an die Finger. Ich sehe das. ثواني يا حبيبي ثواني عندي ناس ها. ابوك يا شيخ. وجهي. الله ذولا مرة حاقدين علي قص امك طيب انا مات هيا شوف اكثر من واحد حالي والله انهم ماتوا قد العن والدينهم من اليوم فار معاهم اها جاء واحد ثاني اطلع منها ثاني جاني شوف جاني Hey, man.